بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. خلاصة ما تقدم سابقا، اختلفوا في أن المشتق بسيط أو مركب. ذهب المشهور إلى كونه مركبا، ولكن المحقق الشريف قال ببساطته، وأقام على ذلك دليلا نقضيا. قال: لو قلنا بالتركيب فهناك شقان، إما أن نقول بدخالة المفهوم فيلزم دخالة العرض العام في الذاتي، وإما أن نقول دخالة المصداق فيلزم الانقلاب من قضية ممكنة إلى قضية ضرورية. صاحب الفصول ناقش المحقق الشريف في 4 مراحل، ونحن لا نوافقه في المراحل ال4 جميعا. المرحلة الأولى قال صاحب الفصول: نختار الشق الأول، وهو دخالة مفهوم الشيء في معنى المشتق. ثم أجاب عن الإشكال، ولكننا لم نرتضي جوابه. المرحلة الأولى. المرحلة الثانية قال صاحب الفصول: نختار الشق الثاني ونجيب عن إشكال الانقلاب، ولكننا أيضا لم نقبل جوابه، لأنه أجاب قال: ما زال أن المصداق يقيد بقيد ممكن، فالقضية تبقى ممكنة ولا تنقلب من ممكنة إلى ضرورية. المرحلة الثالثة ما أفاده صاحب الفصول في قوله: وفيه نظر، حيث تراجع عن إشكاله على المحقق الشريف في الشق الثاني، وقال صاحب الفصول: نلتزم بالانقلاب. يعني لو اخترنا الشق الثاني وقلنا مصداق الشيء هو الدخيل في معنى المشتق سيلزم الانقلاب، نسلم بالإشكال. هاي المرحلة الثالثة. المرحلة الرابعة ما يقوله اليوم. يقول صاحب الفصول: يترقى أكثر مما قاله في درس أمس، فيقول: إشكال الانقلاب من الممكنة إلى الضرورية في الحقيقة ليس واردا على الشق الثاني فقط وفقط، كما قاله المحقق الشريف. إشكال الانقلاب ليس منحصرا باختيار الشق الثاني وهو المصداق، بل يمكن أن نورد إشكال الانقلاب حتى بناء على اختيار الشق الأول. يعني حتى لو قلنا إن مفهوم الشيء دخيل في معنى المشتق، إذا أخذنا مفهوم الشيء، المحقق الشريف قال شنو المشكلة؟ قال دخالة العرض العام في الذات. صاحب الفصول يقول لا، الإشكال الذي أوردناه على دخالة المصداق وهو إشكال الانقلاب أيضا نعممه للشق الأول، يعني كأنه انقلاب 180 درجة.
يعني أول مرة صاحب الفصول لم يقبل الانقلاب في الشق الثاني، ثم رجع وسلم الانقلاب في الشق الثاني، ثم الآن يترقى ويقول الانقلاب نسلمه حتى في الشق الأول. توضيح ذلك يقول مفهوم الشيء اللي هو موصوف بوصف من الأوصاف، يعني حينما نقول الإنسان ناطق أو الإنسان ضاحك، يعني الإنسان شيء له النطق أو شيء له الضحك. هذا المحمول وهو مفهوم الشيء إما أن يكون ثابتا في الواقع، وإما أن يكون ليس ثابتا في الواقع. يوجد فرق ثالث لو ما يوجد فرق ثالث؟ لا يوجد فرق ثالث. فإن كان مفهوم الشيء ثابتا في الواقع صار الإيجاب ضروريا ويستحيل السلب. ضرورته أن الإنسان شنو؟ مصداق من مصاديق الشيء والذات. مفهوم الشيء ومفهوم الذات صادق على الإنسان. الإنسان شيء، الإنسان ذات، فيكون صدقه عليه ضروريا لأنه ثابت له في الواقع. وإذا كان ثابتا في الواقع فالإيجاب ضروري. أما إذا لم يكن ثابتا في الواقع فالسلب يكون ضروريا. والنتيجة القضية ستكون ضرورية على كل حال. إن كان موجودا في الواقع فالإيجاب ضروري، إن كان معدوما في الواقع فالسلب ضروري. فالقضية ايش راح تصير؟ ضرورية على كل حال. فتنقلب القضية من ممكنة إلى ضرورية، حتى لو قلنا بدخالة المفهوم اللي هو الشق الأول وليس دخالة المصداق. هذا ما قاله صاحب الفصول. الجواب: المصنف يقول تارة يكون المحمول هو مفهوم الشيء والذات مطلقا بدون قيد. فنقول الإنسان شيء أو الإنسان ذات دون أن نقيد الشيء والذات بأي قيد. زين، هذه القضية ايش راح تصير؟ فهذه القضية ضرورية. ليش ضرورية؟ لأن الشيء والذات مفهوما صادق على الإنسان بالضرورة. الإنسان شيء بالضرورة، الإنسان ذات بالضرورة. بعبارة أخرى الإنسان مصداق من مصاديق الشيء، الإنسان مصداق من مصاديق الذات. فمفهوم الشيء ومفهوم الذات صادق على الإنسان بالضرورة، وهذا لا إشكال فيه. هذا إذا أخذنا مفهوم الشيء والذات مطلقا. وتارة أخرى نأخذه مقيدا، يعني نحمل الشيء والذات على الإنسان لكن بقيد. هذا هم إلى حالتين: القيد تارة يكون ضروريا، وتارة يكون قيدا ممكنا. فإن كان القيد ضروريا كقولنا الإنسان شيء ثبت له الإمكان الخاص. الإمكان الخاص ضروري للإنسان، فهذا قيد ضروري.
وإذا كان قيدا ضروريا ستكون القضية ضرورية ولا يمكن سلبه، فالإنسان شيء له الإمكان الخاص. أما إذا كان القيد ممكنا، يعني نقيد مفهوم الشيء، بماذا نقيده؟ بقيد إمكاني، كما نقول الإنسان شيء له الكتابة، والكتابة للإنسان شنو؟ ممكنة. حينئذ القضية ستكون ضرورية أم تكون ممكنة؟ ستكون القضية ممكنة وليست ضرورية، لأنه يصح سلبها أو لا يصح سلبه؟ يصح سلبه. نستطيع أن نقول الإنسان تارة يكون شيئا له الكتابة، وتارة يكون شيئا ليس له الكتابة، لأن الكتابة قد تكون ثابتة وقد تكون شنو؟ غير ثابتة. إذن كلامك يا صاحب الفصول يتم إذا كان مفهوم الشيء والذات مطلقا، أو كان مقيدا بقيد ضروري. أما إذا كان مقيدا بقيد إمكاني فالقضية تكون شنو؟ ممكنة وليست ضرورية، فلا يلزم الانقلاب. قال وقد انقدح بذلك. يعني شنو بذلك؟ يعني بما ذكره المصنف من التفرقة بين الضرورة الذاتية والضرورة بشرط المحمول، اللي ردينا بيها شنو؟ الكلام الذي رددنا به على صاحب الفصول في المرحلة الثالثة. قلنا كلامك هذا يرجع إلى الضرورة بشرط المحمول. انقدح بذلك عدم فاعل انقدح، عدم نهوض ما أفاده رحمه الله، يعني ما أفاده صاحب الفصول، عدم نهوضه بمن؟ بإبطال الوجه الأول. الوجه الأول مقصودنا شنو؟ الشق الأول. هاي بإبطال الوجه الأول بمن تتعلق؟ بالنهوض. عدم نهوض ما أفاده في الدرس السابق، عدم نهوضه بمن؟ لإبطال، الأفضل نخلي لام مو باء، عدم نهوض ما أفاده في الدرس السابق لإبطال الوجه الأول كما زعمه. من الذي زعم؟ صاحب الفصول. زعم أن ما أفاده في الشق الثاني ينهض لإبطال الشق الأول، اللي هو شنو اللي زعمه؟ شنو اللي أفاده؟ وهو حصول الانقلاب المستحيل. قال الشق الأول يلزم منه الانقلاب وهو محال، هذا نفسه نقوله في الشق الأول أيضا نقول يحصل الانقلاب وهو مستحيل. طبعا هو لم يبين هذا الكلام، لكن نقتنصه من كلام المصنف. زين ليش يحصل الانقلاب؟ بيناه، لأن الشيء إما ثابت واقعا فالإيجاب ضروري، وإما ليس ثابتا فالسلب ضروري، فالقضية تكون ضرورية على كل حال. جوابنا فإن هذا بيان لمن قدح من كلام المصنف من عدم النهوض. لماذا لا ينهض؟ فإن لحوق مفهوم الشيء والذات، هنا الواو تفسيرية، عطف تفسير، لأن الذات هو نفس الشيء. فإن لحوق مفهوم الشيء ومفهوم الذات، الآن كلامنا في الشق الأول والشق الثاني من كلام المحقق في الشق الأول، لأن ما قال مصداق الشيء، قال مفهوم الشيء. فإن لحوق مفهوم الشيء والذات لمصادقهما. يعني شنو لمصادقهما؟ يعني مصادق الشيء والذات، ما ينطبق عليه الشيء والذات وهو الموضوعات، كالإنسان مثلا. الإنسان شيء، الإنسان شيء يعني شنو؟
الإنسان مصداق من المصادق التي يصدق عليها مفهوم الشيء. زين، صدق مفهوم الشيء على الإنسان ضروري لو مو ضروري؟ ضروري. متى يكون ضروري؟ إذا كان مطلقا أو مقيدا بقيد ضروري. أما إذا كان مقيد بقيد إمكاني فلا يكون ضروريا. قال: فإن لحوق مفهوم الشيء والذات لمصادقهما كالإنسان، مصادقهما يعني مصادق الشيء ومصادق الذات، إنما يكون ضروريا. صدق المفهوم على المصادق كالإنسان ضروري مع إطلاقهما. إطلاق من؟ إطلاق الشيء وإطلاق الذات، لا مطلقا ولو مع التقيد. تقيد بمن؟ بقيد إمكاني. وإلا لو كان مع التقيد بقيد إمكاني فالصدق لا يكون ضروريا، لأن القيد الإمكاني يحول القضية من ممكنة إلى شنو؟ ممكنة، وهذا ليس انقلابا. لا مطلقا. شنو المراد من مطلقا؟ يفسرها: ولو مع التقيد ثبوت الذات لمصداقه لا يكون ضروريا حتى مع التقيد بالقيد الإمكاني. غير فينا عبارة ولو مع التقيد بالقيد الإمكاني، لا، إذا كانت مطلقة فالقضية ضرورية، أما إذا مع القيد الإمكاني فلا تكون ضرورية. نعم، إذا تريد تسويها قضية ضرورية شو تسوي؟ تجعل هذا القيد الإمكاني، لا في القيد الإمكاني. إذا كان القيد إمكانيا متى تكون ضرورية؟ أن نجعل هذا القيد الإمكاني شرطا للموضوع، فتكون القضية ضرورية بشرط المحمول. أن ندخل القيد في الموضوع، نقول هذا الموضوع مقيد بمن؟ اللي هو مثالنا. شنو مثالنا؟ مثالنا الإنسان شيء له الكتابة. الكتابة قيد إمكاني، قيد ممكن. زين، شلون نحول هاي القضية إلى ضرورية؟ شو نقول؟ الإنسان الكاتب شيء له كتابة بالضرورة. لكن هذا شنو؟ هذا ما يثبت ضرورية القضية من أساسها، لأن ضرورية القضية من أساسها مو بلحاظ شرط المحمول، وإلا لو كان بلحاظ شرط المحمول لا توجد لدينا قضية ممكنة، كل القضايا ستكون ضرورية. قال: إلا، يعني ستكون ضرورية إلا بشرط تقيد المصادق. يا مصادق يعني الموضوعات، مصادق مفهوم الشيء ومفهوم الذات. لا يشتبه عليك المطلب، مو مقصودنا المصادق يعني انتقلنا للشق الثاني، لكننا بعدنا بالمفهوم. هذا المفهوم له مصادق، منها الإنسان. الإنسان مصداق من مصادق الشيء، فنقيد الإنسان بشرط تقيد المصادق به. بمن؟ بذلك القيد الإمكاني. أيضا يعني شنو أيضا؟ كما ذكرنا ذلك في الدرس السابق في قوله وفيه نظر، فتكون القضية ضرورية بشرط المحمول. لكن هذا ما نقبله، وقد عرفت حال الشرط. إدخال هذا الشرط نحن نقبله ولا نقبله؟ نقبله، لكن خارج عن محل كلامنا، إذ لا توجد قضية إلا وهي ضرورية بشرط المحمول. هذا خارج عن محل كلامنا. نحن نتكلم عن حال النسبة بما هي مطلقة، لا بما هي مقيدة بشرط المحمول، كما تقدم في الدرس السابق. فافهم لعلك إشارة إلى أن هذا الكلام إنما يتم على مبنى صاحب الفصول، لأنه من الذي قال إذا كان القيد إمكانيا فالقضية تبقى على إمكانها؟ يا اللي قال هذا الكلام؟ هذا قاله صاحب الفصول.
قال إذا كان القيد ممكنا فالقضية تبقى ممكنة ولا يحصل الانقلاب. بينما المصنف الآن يتكلم بكلام هو لا يقبله سابقا، فهذا الكلام مبني على مبنى وعلى ما يختاره صاحب الفصول، وإلا على مبنانا وعلى مبنى المصنف أن القيد الإمكاني يمنع الانقلاب أو لا يمنع الانقلاب. وقلناها بالدرس السابق، يمنع أو لا يمنع الانقلاب. يحصل الانقلاب ولو كان القيد إمكانيا. ليش يحصل الانقلاب؟ لأننا قلنا أن المأخوذ هنا ليس ذات المقيد وليس ذات القيد، وإنما المأخوذ المقيد مع القيد، فتنحل القضية إلى قضيتين إحداهما ضرورية والأخرى ممكنة فيحصل الانقلاب. لكن غاية الأمر لا يحصل الانقلاب إلى قضية واحدة، وإنما يحصل الانقلاب إلى قضية ضرورية وممكنة، وهو محال أيضا. فإذا هذا الكلام هنا لا يتناسب مع مبنانا، وإنما يتناسب مع مبنى صاحب الفصول. لذلك قال فهم. ثم لحد الآن ذكرنا جملة من الأدلة على أن الصحيح هو الوضع، على أن الصحيح هو أن المشتق بسيط وليس مركبا. المحقق الشريف استدل على ذلك بشقين. كان الشق الأول شنو؟ الشق الأول إذا كان مفهوم الشيء دخيلا في معنى المشتق للزم دخول العرض العام في الذات. الشق الثاني شرطية ثانية، وهو إذا كان مصداق الشيء دخيلا في المشتق للزم الانقلاب. صاحب الفصول ماذا قال؟ قال نرجع القضيتين الشرطيتين إلى قضية واحدة التالي فيها ما هو؟ التالي فيها قلنا قبل شوي لزوم الانقلاب. هذا اللي قاله صاحب الفصول. يعني سواء أخذنا المصداق أو أخذنا المفهوم فالمشكلة هي شنو؟ هي لزوم الانقلاب. هذا اللي قاله صاحب الفصول. المصنف الآن يريد أن يقول بعكس ما قاله صاحب الفصول تماما. لنا كم من شارع المحقق الشريف دليله يتكون من شرطيتين. الشرطية الأولى هي شنو؟ هلا أرتب لك المطلب حتى يكون واضح. الشرطية الأولى شنو اللي قالها المحقق الشريف؟ إذا أخذ مفهوم الشيء دخل العرض العام في الذات. زين الشرطية الثانية إذا أخذ مصداق الشيء لزم الانقلاب من الممكنة إلى الضرورية. صاحب الفصول شنو قال؟ قال التالي في كلتا الشرطيتين واحد. الشرطية الأولى نرجعها إلى الشرطية الثانية فنقول إذا كان المفهوم دخيلا لزم الانقلاب، وإذا كان المصداق دخيلا لزم الانقلاب. فأرجع الشرطية الأولى إلى الشرطية الثانية. الآن المصنف يقول بالعكس، نرجع الشرطية الثانية إلى الشرطية الأولى. يعني نجعل التالي في الشرطية الثانية هو نفس التالي في الشرطية الأولى التي قالها المحقق الشريف. فنقول الشرطية الأولى هي إذا كان المفهوم دخيلا لزم دخالة العرض العام في الذات. في الشرطية الثانية نجعل التالي مو هو الانقلاب كما قال المحقق الشريف، لا،
وإنما نقول أما إذا كان المصداق دخيلا في معنى المشتق لزم دخالة النوع في الفاصل. أيضا نغض الطرف عن قضية الانقلاب من أساسها. نقول إشكال الانقلاب لا يرد لا على الشرطية الأولى ولا يرد على الشرطية الثانية، وإنما الإشكال على الشرطية الثانية ما هو؟ الإشكال على الشرطية الثانية على الشرطية الأولى الإشكال دخالة العرض العام في الذات، أما الإشكال على الشرطية الثانية هي دخالة النوع في الفاصل. توضيح ذلك: إذا قال المتكلم الإنسان ناطق وقلنا الناطق مركب، يعني ايش راح تصير؟ الإنسان شيء له النطق. فإذا أردنا من الشيء مفهوم الشيء لو مصداق الشيء، مصداق الشيء، يعني كلامنا في شق ثاني. إذا كان المراد من الشيء مصداق الشيء، ومصداق الشيء ما هو؟ هو الإنسان، لأن الإنسان مصداق من مصادق الشيء. فايش راح تصير القضية؟ الإنسان شيء له النطق، يعني الإنسان إنسان له النطق. فالناطق ايش راح يصير معناه؟ الناطق معناه إنسان له النطق، فأخذنا مفهوم الإنسان الذي هو النوع، أخذنا الإنسان الذي هو النوع في مفهوم الفاصل وهو الناطق. وهذا مستحيل لا ممكن، وهذا مستحيل. إذ كيف يؤخذ النوع في الفاصل؟ المسألة بالعكس، الفصل يؤخذ في النوع. يقول هاي الطريقة أولى وأجدر من جعل الإشكال هو إشكال الانقلاب. ماكو داعي نخلي الإشكال إشكال الانقلاب، بل لا، الإشكال على الشق الثاني هو دخول النوع على الفاصل. قال ثم أنه المحقق الشريف لو جعل التالي في الشرطية الثانية، يعني شنو الشرطية الثانية؟ يعني إذا كان مصداق الشيء دخيلا في معنى المشتق، هو قال التالي لزم الانقلاب. احنا نقول له لا، هذا التالي شيله خلي غيره. ثم لو جعل التالي في الشرطية الثانية، ماذا يجعل التالي؟ لزوم أخذ النوع في الفاصل. يعني ايش راح تصير القضية؟ إذا كان مصداق الشيء دخيلا في معنى المشتق لزم دخالة النوع في الفاصل. شلون يلزم أخذ النوع في الفاصل؟ ضرورته أن مصداق الشيء الذي له النطق ما هو؟ هو الإنسان. فإذا كان الناطق شيء له النطق راح يصير الناطق إنسان له النطق، فيدخل النوع وهو الإنسان في معنى الناطق وهو الفاصل، وهذا مستحيل. يقول جعل التالي بهذه الطريقة، يقول كان، أي كان جواب من جواب لو جعله، ثم أنه لو جعل التالي كذا وكذا كان أليق بالشرطية الأولى، بل كان أولى، أليق وأولى. أما كونه أليق فلأن الإشكال سيكون من صنف واحد، وهو دخالة بعض الكليات في البعض الآخر. في الشرطية الأولى دخالة العرض العام وين؟ في الفصل. وفي الشرطية الثانية دخالة النوع في الفصل، وكلاهما من باب واحد. يعني شنو من باب واحد؟ يعني دخالة بعض الكليات في بعضها، وعلى جميع التقادير هو مستحيل.
إذن الشرطية الثانية لا تختلف عن الشرطية الأولى، نختصرهما في شرطية واحدة. لو كان المشتق مركبا للزم دخالة بعض الكليات في بعضها، بعض الكليات الخمسة في بعضها. زين، هذا راح يخليه أليق. زين، ليش كان أولى؟ طبعا أولا أولى من أي شيء، أولى هاي أفعل التفضيل، أولى من أي شيء، أولى من إشكال الانقلاب، أن نجعل إشكال دخالة النوع في الفصل، فهذا الإشكال أولى من إشكال الانقلاب الذي ذكره المحقق الشريف. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني أن الأولى لا، يعني تكون الشرطية الثانية بهذه الطريقة أولى من البطلان من الشرطية الأولى، أولى بالبطلان من الشرطية الأولى، لأن المحذور في الشرطية الثانية أشد من المحذور في الشرطية الأولى. صار واضح عندك الأولوية؟ فالأولوية هنا صارت بين من وبين من؟ على الاحتمال الأول الأولوية بين التالي الذي نقترحه والتالي الذي اقترحه المحقق الشريف، يعني دخالة النوع في الفصل أولى من الانقلاب. هذا احتمال. الاحتمال الثاني لا، مقصودنا بالأولى أن صياغة الشرطية الثانية بهذه الطريقة بطلانه واضح وفاسد أكثر وأولى من البطلان في الشرطية الأولى. لماذا؟ طبعا احنا نختار هذا الاحتمال الثاني، أن الأولوية بلحاظ الشرطية الأولى. لماذا؟ لأن المشكل في الشرطية الأولى ما هو؟ المشكل في الشرطية الأولى هو دخول العرض العام على الفصل وهو الناطق، وذاك الإشكال إنما يتم على فرض تسليم أن الناطق فصل، فيلزم الإشكال دخول العرض العام على الذاتي إذا قلنا بأن الناطق فصل. أما إذا لم نقل بأنه فصل بل قلنا أن الناطق هو عرض أيضا وخاصة، فأكو مشكلة؟ فماكو مشكلة. إذن الإشكال الذي يرد في الشرطية الأولى لا يتم على جميع التقادير والأقوال، وإنما يتم على قول واحد وهو كون الناطق فصلا، فيلزم دخول العرض العام في الذات. أما الإشكال الذي نذكره في الشرطية الثانية اللي هو شنو؟ دخالة الإنسان في الناطق، هذا الإشكال يرد سواء قلنا بأن الناطق فاصل أو قلنا بأن الناطق شنو؟ خاصة، أو قلنا بأنه لازم للفصل الحقيقي. لأننا إذا قلنا بأنه فصل راح يلزم شنو؟ دخالة النوع في الفصل، وهو مستحيل. أما إذا قلنا بأن الناطق ليس فصلا بل لازم للفصل الحقيقي أو خاصة وعارض على الفصل الحقيقي، ناش راح يلزم؟ راح يلزم دخالة المعروض وهو الإنسان في عرضه وهو الناطق، وهذا مستحيل أيضا. إذا قلنا أن الناطق ذاتي وفصل يلزم دخول النوع في الفصل، وإذا قلنا بأن الناطق خاصة وعرض فيلزم دخالة المعروض في العارض عليه، وهذا مستحيل أيضا. فالاستحالة ثابتة على كل حال، ولذلك كان أولى من الاستحالة الموجودة في الشرطية الأولى، لأنها تتم على بعض الأقوال دون الأقوال الأخرى. قال بل كان أولى. لماذا كان أولى؟
لفساده، فساد من؟ فساد التالي، وهو أخذ النوع في الناطق، أخذ الإنسان في الناطق، لفساد هذا التالي مطلقا. يعني شنو مطلقا؟ يعني سواء كان الناطق فصلا حقيقيا أو لم يكن فصلا حقيقيا. لذلك يقول لفساده مطلقا ولو لم يكن مثل الناطق بفصل حقيقي، بل كان لازما أو خاصا. ليش فاسد مطلقا؟ ضرورة بطلان أخذ الشيء وهو النوع كالإنسان في لازمه وهو الناطق وخاصته اللي هو الناطق. هذا على القول بأنه ليس فصلا. أما على القول بأنه فصل فالمسألة أوضح، بخلاف التالي في الشرطية الأولى. فإن التالي في الشرطية الأولى وهو دخول العرض في الذات لا يتم إلا إذا كان الناطق فصلا. فتأمل جيدا. ثم يستدل المصنف على البساطة بدليل وجداني. ما تقدم من الأدلة التي ذكرناها كلها أدلة برهانية. دليل المحقق الشريف دليل برهاني يتكون من شرطيتين، ودليل صاحب الفصول هو لزوم الانقلاب في كلتا الشرطيتين. وما ذكرناه قبل قليل أيضا هو من شرطيتين واستحالة، وكلها براهين. الآن يذكر لك برهان وجداني، عفوا دليل وجداني مو دليل برهاني. يقول إن قلنا الإنسان كاتب أو زيد كاتب، فإن كان المشتق بسيطا فالموصوف واحد لو متعدد. الموصوف واحد، زيد كاتب، الإنسان كاتب، وهذا أمر لطيف ولا إشكال فيه. أما إذا قلنا بأن المشتق مركب، يعني كاتب شنو كاتب؟ شيء له الكتابة. فقولنا زيد كاتب ايش راح يصير؟ زيد شيء له الكتابة، فالوصف واحد اللي هو شنو؟ له الكتابة، والموصوف متعدد وهو زيد وشيء. وهذا خلاف الوجدان. القول بأن المشتق مركب يلزم منه أن يكون الموصوف متعددا، وهذا باطل بالوجدان، لأننا نشعر بالوجدان أن الموصوف واحد وليس متعددا. إذن لا بد أن نقول بالبساطة. قال ثم إنه يمكن أن يستدل على البساطة. طبعا هذا الدليل منسوب إلى المحقق الدواني. قد يستدل على البساطة بضرورة عدم الشعور. كن نقدر هنا كلمة الشعور يعني حتى يصير دليل وجداني. بضرورة عدم الشعور بتكرار الموصوف في مثل زيد الكاتب أو زيد كاتب. وجدانا لا نشعر بالتكرر، وإذا كنا لا نشعر بالتكرر إذن هو بسيط، لأنه لو كان مركبا لكان الموصوف متعددا. لذلك يقول ولزومه، طبعا مو لزومه، ولزومه لأن معطوف على عدم تكرار الموصوف، هذا نشعر به وجدانا. ولزومه يعني لزوم تكرار الموصوف، طبعا متى؟ من التركب. إذا قلنا مركب يلزم تعدد الموصوف. ولزومه من التركب والواو تفسيرية وأخذ الشيء في مفهوم المشتق. هاي أخذ الشيء
في مفهوم المشتق هذا تفسير علم، تفسير لمعنى التركب. ما هو معنى التركب؟ ما معنى كون المشتق مركبا؟ يعني ناخذ فيه الشيء. ناطق يعني شيء له النطق، كاتب يعني شيء له الكتابة، فنأخذ الشيء. زين، نأخذ الشيء إلى حالتين، تارة نأخذ مفهوم الشيء وتارة نأخذ مصداق الشيء. إذا أخذنا مفهوم الشيء فقولنا زيد كاتب، ايش راح يصير؟ زيد شيء له الكتابة، والموصوف راح يكون زيد وشيء، فيتعدد الموصوف، وهذا باطل بالوجدان. زين، إذا أخذنا المصداق زيد شيء له الكتابة وقصدنا من الشيء المصداق، زين المصداق من شيء يا هو زيد؟ لا، زيد نفس الموضوع، فايش راح يصير القضية؟ زيد له الكتابة، فيتكرر الموصوف، وهذا باطل بالوجدان. يعني نشكل قياس استثنائي. لو كان المشتق مركبا لكان الموصوف متعددا، والتالي باطل، لأننا بالوجدان لا نشعر بتعدد الموصوف، فالمقدم مثله. إذن المشتق ليس مركبا بل هو بسيط. هذا الدليل يذكره المصنف. إرشاد مطلب بسيط جدا ما يحتاج نطول به في معنى البساطة. حينما يختلف الأصوليون في أن المشتق بسيط أو مركب، فما هو مرادهم من البساطة؟ الجواب: المراد من البساطة بلحاظ التصور وعالم الذهن. فالشيء البسيط هو ذلك الشيء الذي إذا سمعه السامع لا ينتقش في ذهنه إلا صورة واحدة. إذا كان السامع ينتقش في ذهنه صورة واحدة فهذا نسميه شنو؟ بسيط. وإن كان طبعا بالتحليل العقلي وبالدقة العقلية والتعمل العقلي هو مركب شنو؟ من شيئين أو أكثر، ينحل إلى شيئين. لكن احنا ما ننظر إلى الدقة العقلية، وإنما ننظر إلى الشيء العرفي. عرفا ماذا ينتقش في ذهن السامع؟ صورة واحدة لو صورتان؟ إذا انتقشت صورة واحدة فهو بسيط، سواء كان بالدقة العقلية أو في الخارج واحدا أو متعددا، ما يهمنا. اللي يهمنا شنو؟ هو الصورة الذهنية. ولذلك لو كانت الصورة الذهنية له واحدة فهو بسيط، سواء كانت ذاته الخارجية واحدة، كمفهوم البياض، فإن البياض صورته الذهنية واحدة وذاته أيضا شنو؟ واحدة. أو لا كان مركبا تركيبا حقيقيا في الخارج، كمفهوم الإنسان. مفهوم الإنسان في الذهن له صورة واحدة أم متعددة؟ صورة واحدة، لكنه حقيقة الإنسان ماذا؟ الإنسان مركب من ماذا؟ من جنس وفصل. لكننا لا نلحظ تركبه الحقيقي، وإنما نلحظ صورته الذهنية، ما زال صورته الذهنية واحدة فهو بسيط. وكذلك في المركبات الاعتبارية، كمفهوم الدار. مفهوم الدار كصورة ذهنية واحدة لو متعددة؟ واحدة، لكن هي مركب اعتباري. الدار يتكون من الغرفة ومن الحياطين والسقف والأبواب والشبابيك وغير ذلك،
كلها أجزاء، لكن هذه أجزاء مو في الصورة الذهنية، هذه أجزاء اعتبارية. النتيجة البساطة معناها وحدة الصورة، فكلما كانت الصورة الذهنية واحدة كان المفهوم بسيطا، وإن أمكننا تحليله بالدقة العقلية علما إلى أجزاء كالإنسان، فإن الإنسان كصورة ذهنية واحدة، ولكن بالدقة العقلية نحلله إلى جنس وصف. هذا لا يضر ببساطته. ليش لا يضر ببساطته؟ لأن هذا التحليل العقلي يحصل حتى في الجوامد كالشجر والحجر. الشجر والحجر من الجوامد وهي بسيطة، لكن مع كونها بسيطة يمكن للعقل أن يسوي يحللها. الشجر يعني شنو؟ يعني ذات اتصفت بالشجرية. الحجر ذات اتصفت بالحجرية، لكن هذا تركب في الصورة أم تركب بالدقة العقلية؟ هذا تركب بالدقة العقلية. ولذلك نقول هو المدار الصورة، ليس المدار التفصيل العقلي. ومن هنا يتبين لك قضية الحد والمحدود. حينما نعرف الإنسان بمن نقول الإنسان حيوان ناطق، اللي هذا حمل ذاتي أولي اللي نشترك به الاشتراك والاختلاف. قالوا الاختلاف هنا اختلاف حقيقي لو اعتباري اللي هو شنو؟ بالإجمال والتفصيل. يعني شنو بالإجمال والتفصيل؟ يعني الإنسان كصورة ذهنية واحدة، لكن بالتعمل والدقة العقلية نحلله إلى حيوان وناطق. هذا يضر ببساطته أو لا يضر ببساطته؟ لا يضر ببساطته، إذ لا ننظر إلى الدقة العقلية وإنما ننظر إلى الصورة الذهنية. قال إرشادا في معنى البساطة: لا يخفى أن معنى البساطة التي نبحث عنها في بحث المشتق بحسب المفهوم. ما معنى البساطة؟ وحدته، وحدة المفهوم إدراكا وتصورا. عطف تفسير بحيث هذا بيان لوحدة المفهوم، بحيث لا يتصور عند تصوره إلا شيء واحد لا شيئان. كصورة ذهنية صورة واحدة، وإن انحل بتعمل وعناية من العاقل إلى شيئين، لأن هذا الانحلال يحصل حتى في الجوامد، كانحلال مفهوم الشجر والحجر إلى شيء له الحجرية أو الشجرية. لكن هذا يؤثر في البساطة أو لا يؤثر؟ لا يؤثر في البساطة، مع وضوح بساطة مفهومهما، يعني الشجر والحجر. وبالجملة لا تنسلم بالانحلال إلى الاثنينية بالتعمل العقلي. الانحلال إلى الاثنينية بالتعمل العقلي لا تنسلم شنو؟ وحدة المعنى وبساطة المفهوم كما لا يخفى. ليه؟ لأننا ننظر إلى نفس الصورة، بما أن الصورة واحدة فهو بسيط، وإن حل له العقل إلى شيئين. وإلى ذلك يعني شنو إلى ذلك؟ أن البساطة ترجع إلى وحدة الإدراك، وحدة الصورة، وإن كان بالتعمل العقلي نحلله إلى شيئين. وإلى ذلك يرجع الإجمال والتفصيل الفارقان بين المحدود وهو الإنسان والحد وهو الحيوان الناطق، مع ما هما عليه، يهما الإنسان والحيوان الناطق، الحد والمحدود، مع ما هما عليه من الاتحاد ذاتا. إذن شنو الفرق بيناتهم؟
بالإجمال والتفصيل. التفصيل من أين جئنا به؟ بالتعمل العقلي. فالعقل بالتعمل يحلل النوع ويفصله إلى جنس وفصل بعدما كان أمرا واحدا إدراكا وصورة ذهنية. يعني يحلله إلى ما به الاشتراك وهو الجنس، وإلى ما به الاختلاف وهو الفصل. هذا تعمل عقلي، وإلا هو حقيقة شيء واحد. بعدما كان الإنسان أمرا واحدا إدراكا وكان شيئا فاردا تصورا. فالتحليل التحليل العقلي يوجب، تعبير لطيف، فالتحليل العقلي والتعمل العقلي يوجب فتق ما عليه من الجمع والرتق. الذي عليه من الجمع والرتق هو مفهوم الإنسان. مفهوم الإنسان واحد مجمل، يعني فيه جمع ورتق. لكن التحليل العقلي هو فتق لذلك الذي فيه رتق. هذا اشتقاق من الآية الشريفة، وهي قوله تعالى: ألم يرى الذين كفروا السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. طبعا واللطيف أن هذه الآية تشتمل على العجائب والغرائب ما لا ينقضي، ما لا يقبل النهاية. يعني كان الفهم لها بسيط. الآن حينما تنظر إلى النظريات الحديثة في نشوء الكون، اللي هي نظرية الانفجار الكوني، يقول الكون كان شيئا واحدا ثم انفجر، يعني كان رتقا ثم انفتق، فتؤيد مضمون الآية، أو الآية هي التي دلت على هذه النظرية قبل آلاف السنين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. طبعا يوم غد إن شاء الله أنا عندي سفر إلى البصرة، فماكو درس، يعني يوم السبت إن شاء الله.